طبعا اشتغل بهاي المهنة اللي ميكانيك سيارات تقريبا صار لنا 30 سنة، 32 سنة. فاشتغلنا، استلفناها طبعا من ابائنا، من اخواننا الكبار، ولحد هاي اللحظة. فصارت تقريبا عمرنا كان بهذاك الوقت اللي صار تقريبا 12 سنة او 13 سنة. اشتغلنا واستمرينا في هذا الموضوع. طبعا انت تعرف شغله الميكانيكي السيارات هواي بها تفاصيل، وهواي بها امور، وهواي بها مشاكل تصير لنا. طبعا احنا كان قديم بهذاك الزمان سيارات اللي معروفة صيانتها ومعروفة تصليحها. فتعرف مرور الزمن والوقت والوضع تطور والسيارات تطورت، فواكبنا بهذا الفترة كلها هاي السيارات اللي صارت هسه الحديثة والتسميات صارت هواية. قبل سيارات معروفة اسماء قليله كلش. زين، هسه كثرة السيارات وكثرة نوعية السيارات والصناعات، وبلد انفتح على كافة المجالات اللي صارت هسه. فتعرف يصير لنا بعض المشاكل بامور الصيانة، بامور التصليح. فتعرف السيارات لما تجيك ما تجيك يعني على فترة، مثلا يعني فترة من الزمن تجيك، يعني ما يقول لك جاية سريعة، شلون مثل يقول يعني بلهجتنا الدارجة فوقها. فظلينا نواكب بها السيارات والصيانه والتصليح لما يعني ضبطنا امورها وضبطنا تصليحها. زين، فبقينا والحمد لله والشكر على كل حال. اول سيارة هي قلت لك بهذاك الوقت اللي السيارات المعروفة كانت اللي سيارات الميكانيك، السيارات اليابانية اللي كانت اللي معروفة بالسوق ذاك فترة الثمانينات. زين، السيارات اليابانية والامريكية. فقلت لك مرور الوقت اختصينا بسيارات الامريكية فقط. فتعرف هاي السيارات الامريكية يراد لها مثلا شلون ما يقول، يراد لها واحد مثلا عقله شوية منفتح، ويراد لها تركيز اكثر، ومشينا بهذا الدرب بهذه الامور والحمد لله والشكر. يوم من الايام شدينا محرك سيارة كملناه وعلى حسب الاصول. فشغلنا يعني اكو قطع بالسيارة، قطع غيار بالسيارة، فما شادينها، ناسينها، اللي هو يسمونه ال oil pump، اللي هو هذا اللي يعني معروف يعرفونه اغلب الناس، ال oil pump. فنباوع قبل ما نشغل، فشفنا ال oil pump موجود على الميز. صراحة تفاجئنا بهاي القطعة اللي ما شدها. طبعا هي هذا بروح السيارة، بروح المحرك مثل ما يقول. فتفاجئنا بصراحة، فظلينا ما نقدر يعني نتلافى الامور، لان ابو السيارة كان موجود. فلما نشوف هالقطعه ما موجودة راح يظل شك بالامور بين السيارة. فمواقف هواية، فما اقدر اقول لك هواية، تفاصيل هواية.